ارفع. ولكن يا لي دار نار، يا لي دار نار نار. واسمع يلي ما بتسمع، ما دام الشمس تطلع، احنا هالجنوبية لا غير الله ما بنركع. اسمع مني البلاوي لما بحكي الحكاوي، هذه أرض الجنوبية، أرض فداء الطيراوي. أهلا بغزة وأهل غزة، يا ابن غزة صلوا على النبي. انتوا عندكم صواريخ، انتوا عندكم انفاق، انتوا عندكم انفاق، احنا عندنا ايدين. شوف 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 الايدين، شوف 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 شوف. هدول السواعد السمراء، هدول السواعد الفلسطينيين. لابو حلس ارفع ايدك، ارفع ايدك لغزة خليهم يشوفوا. بالو ارفع. فتحاوية فتحاوية من الطف للغزاوية. احنا من بعد ما فات وجدي لهسه ما سمعناش ولا طلق، ما سمعناش ولا طلق لغزة ولا للموجودين. الأجهزة معانا ومنا وفينا، صحيح؟ مش تلعب بديلك من ورانا. ها أنا بقول لك صلي على النبي. على كل طلق بيطلع لغير الله ما بنركع، فاحنا بدناش اطلاق، بطلنا اطلاق. بدي ايديكم زي القذايف، ارفع ايدك بحياة الله. اللي هون انت شو معزومين كلكم؟ ارفع ايدك، ارفع. الشيخ مهند، اسمع الشيخ مهند. هادي العزمة فتحاوية، احنا منحب الحمساوية. لربيع يا ابو ربيعة، الوطن ما ظن نبيعه. الحارة الغربية والجنوبية والشرقية والعزب، آخر بروفا وآخر تحدي مع المخيمات والبلد وكل الموجودين. أنا اليوم إيش وراي؟ اسمع، ولا عمري حلفت واحد حلفية زي هيك اللي صاحب إلي. بشرف امك ترفع ايدك، بشرف امك. اول مرة بحكيها على ميكروفون، بشرف امك ترفع ايدك، ارفع. شوف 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 اللي هون ارفع ايدك، اللي هون، اللي هون ابو الشوارب ارفع، دش السيجارة، ارفع ايدك، ارفع. يا عمي ماشي، اكيد بدي اجي عندك، استنى شوي، استنى شوي. هو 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 هو. استنى شوي، اسمع هسا الاورج بده يحكي وانت بتعيد وراه. هو هو. واسمع من الخبرية، الليل غنى الغنية، الليل ابن الجلاد ولع الجنوبية. ابو النيل يا اصيل. واسمع مني عالعيدة، الليل بدا زيدة، بدا حيي لشتي والحكومة الجديدة. هو هو ولعت يا عمي ولعت. اهالي علار بحييهم. يوم ما جينا نسليهم جينا ندقل عليهم، وجدي غالي علي يا عمي. شيل شيل شيل. يا جماعة الخير التسليم على وجدي بكرة بالديوان، التسليم على وجدي بكرة بالديوان إن شاء الله. يا هلا الشباب اللي هون، الشباب اللي على الدرج. الشباب اللي على الدرج يا ريت.